بنات شلونكم؟ اليوم راح نسوي لكم همبرجر لحم بطريقة كل سهلة، إن شاء الله تعجبكم تستفادون منها. حرفيا بنات هاي أطيب طريقة ممكن تسوون بيها الهمبرجر اللحم، طعمه كلش طيب وسهل وسريع وما أخذ مني أي وقت. وأحلى شي بيه ما سويته داخل صمونة، إنما سويت عجينة وحشيت داخل الهمبرجر، صار طعمها بعد أطيب. أتمنى تستفادون من هالوصفة وتجربوها. بالبداية حضرت نص كيلو من اللحم المفروم، نسبة الدسم بيه مو عالية، فراح أخلي وياه ليا أو شحم اللي متوفر عندكم. راح أخلي وياه 3/4 صمونة تقريبا. شوية رطبتها، خليت عليها شوية من البصل البودرة وشوية من البابريكا المدخنة، بهارات همبرجر جاهزة. راح أخليها محضرة الطعام حتى تصير مثل العجينة، وأخلطها ويا اللحم المفروم. خليت عليها آخر شي ملح. راح أكبسها بهاي كابسة مال الهمبرجر. أخلي بيناتهم ورق زبدة. ورق الزبدة خلي عليه شوية من الزيت حتى إذا تريدون تجمدوها وتطلعوها ما تتلزق داخل ورق الزبدة. هاي الكمية سويت عندي 7 قطع، بس قطع كلش كبيرة سويتها. إذا حابين تزودون الكمية ممكن تسووها أصغر. مسحت الطاوة بشوية من الزيت، ما يحتاج تخلون بيها زيت هواي لأن هي أصلا بيها ليف، فراح تذب زيت. راح أقليها على الجهتين على درجة حرارة متوسطة حتى تستوي من الداخل. بنفس الزيت راح أقلي شوية من البصل حتى يتكرمل. أنا عجنت عجينة الخبز العادية، راح أكتب مقاديرها بالتفصيل جوا بصندوق الوصف، اللي هي بس طحين وخمرة وشوية سكر وملح. راح أفتح العجينة بصورة دائرية مثل ما تشوفون من الفيديو. راح أخلي عليها الهمبرجر وشوية بصل مكرمل وشوية من الجبن، ممكن تخلون إياها بطاطا أو أي شي انتو حابين. راح أسدها كل زين وتصير على شكل صمونة دائرية. يعني ما أريد أسويها كبيرة، يعني تكون بشكل الصمونة الاعتيادية. راح أمسحها بشوية من البيض والسمسم. أدخل الفرن على درجة حرارة 250 أعلى وأسفل. أخذت تقريبا 20 دقيقة. أنتوا راقبوها باستمرار، من تطلع من الفرن غطوها حتى تطرى. بس والله سلامكم العافية ومع السلامة.